وبعد ما بعتنا الديك الهندي الابيض القاهره، وصل البط المسكوفي الابيض من القاهره. بسم الله ما شاء الله عليهم، ممتازين جدا جدا. بط ممتاز. الجميل في الموضوع بقى ان انا عندي بط في نفس عمره وفي نفس سنه، اللي هو مع الفرخه الهندي البيضاء. والاجمل ان الفرخه الهندي تقبلتهم عادي جدا بدون اي مشاكل، وكده هينضموا اخواتهم الصغيرين ويتربوا مع بعض بدون تعب وبدون مجهود. يعني انا مش هعمل لهم مكان منفصل بنفسه، لا، هيتربوا مع نفس المجموعه.